بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد لا خلاص الأولانية كده إياك نعبد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا ألف لام ميم. ألف لام ميم. لام ميم. ذلك الكتاب ولا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك كتاب لا ريب فيه. ذلك كتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب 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 لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. صدق الله العظيم. الفاتحة. وابدأ في النهارده ايه؟ بكره قل اعوذ برب الفلق من شر ايه؟ ومن شر حاسد. طب ايه رايك فيها؟ والله يعني الموهبة اللي جاية في مصر إن شاء الله للمقيم دول. من يقول هذا في ما في انا بس عاوزك من يقول هذا في ما في انا بس عاوزك تطمن. اما انا اقول ده يطربني يبقى يطرب القطه اللي ماشيه.
اللي ما يضطربش يبقى حته حمار ابن كلب رنه. وانا احط ابن كلب رمي على النت. حط ابن ميتين كلب اللي ما يضطربش يبقى حمار. الراجل اول ما دخل اهو سمع آية